السلام الله عليكم زوار ومتابعين قناة محمد امين. في هذه القناة هذه كنا هضرنا بزاف على les spots، هضرنا ماشي فيديو ماشي جوج ماشي ثلاثة، ورجعت انني نبقى ندير كل مرة نهضر على واحد النوع ديال les spots. هاد الفيديو هذا غادي نهضر على واحد les spots اللي الثمن ديالهم تيبدا من 22 درهم حتى ل 35 درهم. ما غاديش نبداو les spots les simples basiques اللي كاينين دابا في السوق، و عاوتاني مرة اخرى نديرو فيديو اخر les spots اخرين. المهم اللي بغى des vidéos بحال هكذا، بحال دابا بغيتو على les spots cristal ولا les spots LED ولا بحال هكذا، خليونا في les commentaires ونديرو لكم فيديو عليهم وتعرفوا الاثمنه. المهم هذا الفيديو هذا متسجل تقريبا اليوم 28 في شهر 12 يعني 2023، يعني البداية ديال 2024. هاد spot هادي تتبدا في السوق من 21 درهم، فيها بحال ال gold brillant من تما تيعطي واحد بحال، تعطي بحال شي rétroviseur، تيزيد يعطي l'éclairage لهاديك ال spot اللي تديرها. تيجي décor simple غير هو fixe. كاينين les spots orientables هما غادي نهضروا عليهم في الفيديو هذا. هاد spot هادي تتبقى تقريبا ب25 درهم، تتجي معاها حتى هاد الدويه ديالها، هاد الدويه ديالها حتى هي تتجي معاها حتى هي. وهادي orientable carré orientable، ممكن ان spot يعني تدور توجهها للبلاصه انت اللي بغيتي تقيس، يعني البوله تقيسها توجهها للجهة اللي بغيتي، الفوق تهبطها تدور على اليمين تطلع الفوق، ما كاينش المشكل. حتى هادي spot simple. دابا هادشي اللي ولا خارج الاغلبية اما كحلة بيضاء صافي، هادشي اللي كاين، ما كاينش شي لون اخر من غير هاد les deux couleurs هادو اللي تيولي تيتستعمل دابا كلاسيكي. اللي ولا دابا تيتستعمل في الصالونات وفي les couloirs، هادشي اللي كاين. وكاينين des couleurs اخرين غادي نهضر عليهم في القادم من الفيديوهات تحت الطلب ديالكم الا بغيتو. هادي حتى هي في البيض ديالها، غير هي rond دائريه تتعطي تتخرج حتى هي بهاد الشكل هذا. بغيتو نتكلموا لكم على البولات وعلى الانواع ديال البولات، اش من لون ممكن يدار، مرحبا نديرو فيديو اخر. هادي حتى هي تتبقى ب24 درهم. كاينه هادي تدير 32 درهم. تيوريك هذيك التصويره اللي شفتو في الاول، تتوريك شحال المسافة اللي تتبقى شاده هي اللي ما عندوش المسافة من بين القبص في ال plafond ديال القبص، يعني خصو ضروري يعرف شنو هي المسافة اللي عنده تما، واش spot تدخل ولا لا. وهاد les spots تقريبا كاملين صغار، يعني راه ما يشدوش شي مسافة اللي كبيرة بزاف. كيف تتشوفوا في الصورة، سبوتات اللي صغار ما يشدوش المسافة، وحتى الثمن اللي رخيص. وكاينين les spots الصراحة اللي قل من هاد الثمن هذا عاوتاني. انا غير بغيت نوريكم هاد النوع هذا باش بنادم ياخذ واحد الفكرة وصافي، تكون عنده واحد الفكرة وواحد شنو كاين في السوق. هادي 32 درهم orientable rond، حتى هي ممكن انك تفيكسيها فيما بغيتي. راه الصراحة خاصك تشد هاد spot هادي في يديك باش تحكم هكذا بالفيديو، الصراحة ما يمكنش لك تاخذ واحد الفكرة عليها. وكاينين موديلات اخرين. المهم القناة ديالنا غير باش تعرف الثمن. وهادي ماشي orientable، هادي عادية، هادي تتبقى تتبدا من 20. المهم هادي دابا انا اللي غادي نجبد 25 درهم تدير، هادي 25 درهم simple. حتى هي فيها داك ال rétro بحال ال rétroviseur، حتى هو تيبقى يزيد يجهد الاضاءة، تيعاون على الاضاءة صافي simple. كاين هذاك ال circlips اللي تيشد البوله باش ما تخرجش تتبقى اللور. هذا مكان. القناة ديالنا هي رهن اشارة ديالكم. بغيتونا نديرو فيديوهات اخرين على les spots cristal، فيديوهات اخرين على les spots اللي عندهم علاقة بداك الشيء بحال الشيء التقليدي اللي ممكن يجيو مع الصالونات التقليديين. كاينين ماركات اخرين. بغيتونا نديرو فيديو على les spots اللي غاليين، اللي كل spot اللي تقد من 100 درهم للفوق، ديروا فيديو عليهم. نقد في هذا الفيديو هذا ندير لكم واحد السبوطه اللي دابا تقريبا تتبقى بواحد 119 درهم. هي اللي حدايا دابا في الجنب على اليسار ديالي. هذه تتبقى تقريبا 119 درهم. هذه فيها واحد la bande تتبقى في الجنب ديال LED، وتتبقى تغير مع كل شعله، ممكن تعطيك لون اخر. ان شاء الله في الفيديوهات القادمة غادي نحاول ندير لكم فيديو على هاد la marque هادي، يعني هاد الشكل هذا في جميع الديكورات اللي فيها، وتشوفوها تشاعله. المهم نتمنى الفيديو يكون وصل لكم واحد الفكرة. les spots في المغرب هاد 2024، بداية 2024، راه تيبداو من 20 درهم وانت طالع. المهم تقدر تاخذ حتى 30 درهم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وشكرا لكم.